سيدنا السلام عليكم، نتمنى يكون كلشي بخير، تكونوا على خير ويكون كلشي وعدك. الوغ جيت اليوم باش نهضر لكم على واحد الحاجات مهمين اللي هما من بعد ما كنسومي الدوسي ديالي وكنخلص لي فخي اشنو كيجي من بعد، اشنو كيخصني ندير. دونك سوميسيون دوسيي اي ابري. دونك هنا غادي نجاوب على كيلكو كيسيون. بعدا هما الاولين، مثلا الناس اللي كيقول لك خلصت ومازال ما وصلني والو، سي نورمال انه كيخصك تسنى واحد شويه، حيتاش لا بروسيدور كتاخد واحد شويه الوقت باش كيدوز الفيرمون والبايمون كيدوز عند كومبيس فرونس. عاد يصيفطوا لك باغ اكزومبل كونفيرماسيون دو بايمون. دونك هذه المساله الاولى. المساله الثانيه هو انه من بعد ما كدير سوميسيون الدوسي ديالك وكتخلص، شنو اللي كيجيو جوج ديال لي زيتاب مهمين. يا اما كيصيفطوا لك، المهم كتوقع لا فيريفيكاسيون ديال الدوسي من طرف كومبيس فرونس. اي هنا كاينين دو كا دو فيغور، كاينين دو فوا. سوا كيصيفطوا لك باش دير دي كوريكسيون شي عام مثلا في الباركور ديالك ما مكملوش مزيان، خاصين فيه الجوستيفيكاتيف، ما واضحش بالضبط شنو درتي، درتي شي غلط في لي زانفو بيرسونيل ديالك، في لو شوا ديال لي فورماسيون كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك، ولا كيصيفطوا لك باش دير دي كوريكسيون. مالوغوزمون لي كوريكسيون كيزيدوا يعطلوا واحد شويه لو ديلي دو تريتمون ديال الدوسي ديالك. دونك هذه ليطاب الاولى، من غير يصيفطوا لك باش دير دي كوريكسيون. يقدروا يصيفطوا لكم عاوتاني ماشي نسميوهم دي كوريكسيون، مي باش دير اون ميزاجور ديال الدوسي ديالك. مني باغ اكزومبل تيكون دوزتي تي سي اف، وفي ديك الوقيته فاش درتي السوميسيون ديال الدوسي ما كانوش عندك لي ريزولطا اي لاتيساسيون ديفينيتيف ديال تي سي اف. دونك كيصيفطوا لك باش يقولوا لك فوالا تقدر دير لا سيزي ديال الريزولطا ديالك وتعاود تزيدهم من جديد. كاينين بعض المرات اللي هما كيتكلفوا نورمالمون بلا ريكوبيراسيون ديال لي ريزولطا ديريكتومون اوبري دو لانستيتو فرونسي، اي انت كتكون فوالا ما كدير والو. دونك لي كوريكسيون فيهم هاد لي دو شوز هادو، يا اما كتصحح شي حاجه يا اما كتزيد لي ريزولطا ديال تي سي اف. سينون الا كان كلشي عندك هو هذاك لا فيريفيكاسيون كتم مزيان، هنا كدير لا فاليداسيون ديال الدوسي ديالك. دونك ملي كدير لا فاليداسيون ديال الدوسي شنو كيجي من وراها؟ كيجي من وراها لونتروتيان كومبيس فرونس، هذا هو اللي غادي نهضروا عليه اليوم. دونك دابا اون غرو كنقول لكم شنو هو، كنعطيكم لو شيما ديال لا ديمارش كاملها. دونك كيجي نورمالمون كيعطيوكم واحد الكالندريي اللي فيه لي كرينو libre et disponible تقدروا تاخذوا فيهم رونديفو بور لونتروتيان كومبيس فرونس اللي مهم ومهم بزاف. غادي نقول لكم شنو هو وعلاش مهم. دونك هنا نورمالمون ملي كيكون عندكم هذاك الكالندري كيخصك تاخذ رونديفو في ديك لي 15 جور. فوالا دو بريفيرونس انك تاخذ في ديك لي 15 جور. الا تصدق ما تلقاش رونديفو من بعد ولا شي حاجه باش دوز لونتروتيان ديال كومبيس فرونس. لونتروتيان كومبيس فرونس شي حاجه اللي كتوجد، المهم غادي نرجعوا عليه من دابا شويه. دونك من بعد ما كدوز لونتروتيان كومبيس فرونس ديالك وكيعطيو هما لافي ديالهم، الدوسي ديالك كيمشي كيتصيفط بداك لافي ديالو، كيتصيفط لعند لي زيتابليسمون سوا دي زونيفرسيتي سوا دي زيكول كيف ما كان النوع ديالهم. دونك هنا من بعد ما كيوصلهم الدوسي ديالك، كل واحد تيوصلو الدوسي بحال قلتي ابار. داكشي اللي كاين عند كل ايتابليسمون ما كتشوفش زعما بلي راك دافع لدوطخ ايتابليسمون واش كتبتي ليهم واش درتي ليهم، لا. داكشي علاش نتايا عندك الحق دير اللي بغيتي نورمالمون في الموتيفاسيون ديالك. من بعد هنايا هما كيديروا لي ريبونس ديالهم، سوا كتكون فافورابل سوا ديفافورابل بارابور ا تا كانديداتور. دونك هنا من بعد ما كيجيو لي ريبونس ديال لي زونيفرسيتي نورمالمون كيقدر يكون اون باراليل عاوتاني لي زاديوتي، الناس اللي دافعين ديوتي المهم بالنسبه لي باشوليي كيقدروا يعيطوا لهم يقول لهم راكم تقبلتوا، ولكن غير ديك لا بري سيليكسيون الاولى باش الناس دوز لي زونتروتيان ديال لا ديوتي ماروك اللي غادي نديروا ليه حتى هو ان شاء الله واحد لا فيديو من بعد. دونك من بعد ما كدوز هاد لونتروتيان حتى هما كيقول لك سوا تقبلتي سوا لا. مالوغوزمون انه في لا ديوتي ماروك ديجا باش دوز هذاك لونتروتيان كتخلص واحد لا سوم عاوتاني، جو سي با واش 300 درهم ولا شي حاجه بحال هكا باش دوز لونتروتيان. دونك من بعد ما كيكونوا لي ريبونس نتمناهم ان شاء الله انهم يكونوا شي حاجه اللي راها فافورابل. هنا كتجي ليطاب صافي ديال انك راك قبلتي، كتكونفيرمي لو شوا ديالك، كدوز لا بروسيدور فيزا اللي غادي نوصلوا ليها ان شاء الله من بعد. دونك نعاودوا نرجعوا دابا للموضوع ديالنا اليوم اللي هو لونتروتيان كومبيس فرونس. شنو هو لونتروتيان كومبيس فرونس؟
لونتروتيان كومبيس فرونس بحال اي اونتروتيان ديال نقدروا نقولوا ديال الخدمه، ديال انك باغي تدخل شي ايتابليسمون باش تقرا فيها. كيخصهم يتاكدوا من لو بروجي بروفيسيونيل اي سورتو لو بروجي ديتود ديالك اي لا موتيفاسيون، باش يعرفوا هما هذاك ديك لا بيرسون واش عارف شنو كيدير، ياك ما غير مبزين عليه، ياك ما بيمشي pour d'autres objectifs. تفهمنا، ما عندوش دي موتيف qui sont solides qui sont pertinents par rapport par rapport voilà l'objectif ديال l'organisme كامل ديال كومبيس فرونس اللي هو القرايه. دونك هنا كتمشي كدوز هذاك لونتروتيان كيف قلنا، كتختار الرونديفو ديالك على حسب الوقيته اللي كتناسبك. كيخصك غير تبريباري لونتروتيان، ما تقولش لا غادي نمشي كيف ما انا، لا لا، اي اونتروتيان كيخصو يتبريبارا، كيخصو يتعطى شويه ديال الوقت باش الانسان ملي كيبغي يجاوب ولا ملي كيدخل ما كيتفاجئش. كاينين الحمد لله دابا بزاف ديال لي فيديو اللي كيبينوا، بحال انا عندي في الجروب حطيت لكم دي زيكزامبل ديال لي زونتروتيان اللي كيدوزو بلي كيستيون كاملين، ودابا غنعطيكم نبذه على لونتروتيان. دونك لو جور ديال لونتروتيان الواحد كيحاول يجيب واحد نص ساعه قبل. هذه دائما كنقولها لكم، كتبقى قاعده باش الواحد ما فوالا ما يكونوش دي زامبريفيو ويقول ناري تعطلت شي حاجه، حيتاش في هذه الحاله هذه غيكون ديجا بادي ماشي مزيان. دونك كتمشي لونتروتيان ديالك كيف قلنا بنص ساعه قبل ترونكيل، داي معاك دي دوكيومون اللي باغ اكزومبل ما قدرتيش انك ديرهم في الدوسي ديالك قبل ما تسوميه، دونك تقدر تمشي تزيدهم داك النهار. هذه مساله مهمه مني تفكرت نقولها لكم. مثلا شي ورقه، شي سيرتيفيكا دوزتيه من بعد، شي حاجه باغ اكزومبل ديال لونغلي ما قدرتيش انك تزيدها في الدوسي ديالك داك النهار، تقدر تدي نورمالمون هذاك فوالا هذاك لو دوكيومون باش تزيدو مع لي دوكيومون اللي ما قدرتيش انك دي. دونك بالنسبه لونتروتيان نورمالمون كيخصك تكون غير كويرون مع داكشي اللي درتي نتايا في الدوسي ديالك، وتكون عارف انك تارغومونتي وفوالا وتقنع هذوك الناس بشنو نتايا بغيتي. تفهمنا. بعض المرات راه كاين واخا ما عندهاش بزاف ديال الناس يقول لك لا الا كان غير لو باني ديالك ماشي كويرون صافي راه ديجا هذيك كارطون روج. لا ماشي بالضروره، على حسب عاوتاني ما خصوش يكون تباعد بزاف، ولكن الا كنت انا قادر نقنعهم باللي من طبيعه الحال انا اختاريت هاد الفورماسيون ها علاش وها علاش وها علاش، حيتاش باغ اكزومبل البروغرام عجبني، حيتاش غادي مع داكشي اللي قريت، حيتاش عنده دي ديبوشي مزيانين من بعد لي زوبورتونيتي باش الواحد يكمل القرايه. تفهمنا. دونك هادشي كامل وكيخص الواحد يكتبو ويكون هو مقتنع به. فوالا. دونك كيف قلنا كتدخل لونتروتيان بيان سور غادي يطلبوا منك انك تبريزونتي راسك، غتبريزونتي راسك فوالا. داكشي بالنسبه لكم نتوما مازال الانسان ما عندوش واحد الاكسبيريونس بروفيسيونال هكا، دونك غتكون الامور سهله. غتبريزونتي راسك بيان سور غير اشنو قريتي وفين قريتي، اي تهضر بالضبط على سبيسياليتي ديالك. تفهمنا. فوالا اشنو قريتي فيها، اشنو كيعجبك، باش من بعد يبان لهم باللي راك انت ديك الفورماسيون اللي اختاريتي راها غاديه مع داكشي اللي نتايا قريتيه هو كيعجبك. هذه فوالا المساله. دونك كتدخلها في الاول، مي الواحد فوالا ما يكثرش ثاني بزاف. من بعد من طبيعه الحال غيسولوك فين غادي، علاش بغيتي تمشي لفرنسا، علاش بغيتي تمشي لفرنسا. الجواب خصو يكون تقريبا موحد، حيت معروفه المساله هو انه غتقول لهم باللي لونسينيومون في فرنسا شي حاجه اللي مزيانه ودو كاليتي ومعترف به فوالا عالميا وكذا، وهو القريب للسيستيم ديال لونسينيومون في المغرب. دونك هاد لي زارغيومون الواحد كامل يحطهم قبل ما يمشي. تقول باللي هذيك ليطابليسمون اللي انت غادي ليها لا ريبوتاسيون ديالها اي ليماج ديالها كتهضر عليها، وداكشي علاش نتايا انتريسي انك تمشي تقرا تما، اي باللي عندك واحد الرؤيه مستقبليه اللي ما غادي تحقق الا مشيتي قريتي في فرنسا. تفهمنا. من وراها غادي يجي لا كيسيون ديال شنو هو البروجي ديتود ديالك. البروجي ديتود واخا نتايا مثلا دافع غير ليسونس،
ولا دافع L1 دافع L2 يعني باقي يلاه في الاول ديالك. مي ملي كنهضروا على بروجي ديتود كنهضروا على دون 5 ans. تفهمنا؟ دون 5 ans نتايا شنو بغيتي دير دون 5 ans؟ راك غادي تكون مثلا ان شاء الله انجينيور، راه يكون عندك ان ماستر، راه يكون عندك كذا. دونك فوالا داك لو بروجي ديتود الاخراني في القرايه تاع اللي بغى يكمل حتى يدير اون تيز، فوالا خصو يذكرها بلي راك هادي ما هو الا ان بون، ما هو الا الطريق اللي نتايا سالكها فيغ ان بروجي ديتود ديالك اللي انت راسمو. اي كيجي معاه البروجي بروفيسيونيل. البروجي ديتود البروجي بروفيسيونيل ملاصقين، يعني شنو هما لي ديبوشي ديال داك البروجي ديتود اللي انت غادي تخرج منه. الا خرجتي انجينيور في لا سيكوريتي اغرو اليمونتير ولا ماتيريو ولا ميكانيك ولا شي حاجه، راه البروجي بروفيسيونيل هو نفسه تقريبا هذاك، غير تقدر تحدد اكثر. يعني باغي نكون انجينيور ماتيريو ولكن في هذا الدومين ميديكال ولا في الدومين ديال لايغونوتيك. تفهمنا؟ كيبان بلي راك انت عارف شنو واقع. دونك فوالا يقدروا يسولوك من بعد ما غتسالي قرايتك واش بترجع انك تخدم في المغرب ولا كذا. عندك وتخافوا من هذه المساله، راه بالعكس راه بزاف الناس عندهم فكره غلطه اللي تيقول لك لا ما خصنيش نقول لهم بلي راه بغيت نرجع. بالعكس هما كيحماقوا على الفكره ديال انك تمشي تقرا وترجع. حيت لوبجيكتيف من النهار الاول اللي كان تدار هو هذا، هو انه الانسان يمشي يقرا ويرجع باش يخدم في البلاد ديالو. دونك الواحد راه يقدر يجاوب هكا بدون اي اشكال. بالعكس كتجيني انايا بلي راه حاجه كاع مزيانه. دونك فوالا دونك يقدروا يسولوكم فقط على هذا الشيء اي باستا. فوالا يقدروا يسولوكم من بعد على شنو ناوي تدير اون باراليل مع لي زيتود ديالك. الواحد يهضر بلي عنده رغبه انه يدير ديال جوب ايتيديون في النطاق ديال الوقت المسموح به في فرنسا اللي هو 964 ساعه بوغ ان ايتيديون خلال عام اللي يقدر يخدمها. انه عندك رغبه انك تكتشف دوطخ كولتور، تيحماقوا على انهم يسمعوا هاد الحوايج هادي. دونك قولوهم ليهم. دونك بحال البرانسيب ديال دي موا جو تيم جو تيم، بغيتي تسمع شي حاجه غادي نقولها لك. دونك كل يوم فوالا بلي راه الواحد باغي يكتشف دوطخ كولتور، كيحماق على اللغه الفرنسيه على الثقافه كذا كذا، انه من طبيعه الحال باغي يكوتوايي ويعرف جنسيات اخرين، حيت هنايا كاينين بزاف ديال الناس ديال ايغاسموس. دونك بحال هادشي يقدروا يسولوكم عليه. واش عندكم فكره على السكن؟ بطبيعه الحال تقولوا لهم السكن كاين زوبورتونيتي في الكروس اللي هو السكن نقدروا نقولوا الجامعي. كاين عاوتاني انه تقدر تكري عند بارتيكولير، كاينين لي ريزيدونس يونيفرسيتير بريفي. دونك عط الله دونك نقدر نقول لكم شوفوا بزاف ديال لي فيديو واخا مازال نتوما ماشي انتريسي كونسيرني بهم دابا في لاشين يوتيوب ديالي باش تفهموا شي امور اللي يقدروا هما يسولوكم عليها. مي في الاغلب لونتروتيان راه ما كيكونش معقد بزاف، اما كيدومش بزاف ديال الوقت. الوغ دابا علاش هاد لونتروتيان مهم؟ هاد لونتروتيان مهم باسكو اسيدي كيتعطى من وراه واحد لافي كيتسمى لافي سكاك. هاد لافي هذا كيمشي مع الدوسي ديالكم حتى لعند ليطابليسمون، بحال كيزيد يقول لهم فعلا راه اون كونفيرم باللي راه هاد السيد راه عنده ان بروجي اللي هو سوليد و اون موتيفاسيون اللي هي بيان ارغومونتي باللي راه فعلا غادي باش كذا كذا. دونك بحال فهمتي واحد يا اما كتقول ليه مزيان زعما كندعم ولا لا. دونك هاد لافي هذا كيف قلنا كيمشي مع الدوسي ديالكم اي او ميم طون كيمشي مع الدوسي ديال الفيزا من بعد. كاين بزاف الناس كتلقاهم كاع تقبلوا في دي زيتابليسمون ولكن الفيزا ما تعطاتهمش واخا داروا زعما بليزيور طونطاتيف. هنا كتعرف بلي لافي اللي تعطى ما كانش مزيان، كان ديفافورابل حيتاش بان لهم بلي هذيك لا بيرسون باغي مثلا غير يمشي يقرا في فرنسا ولا غير يجي لفرنسا، ماشي الهدف هو انه يقرا ولا شي حاجه. دونك فوالا دونك قبل ما نسالي لا فيديو حيتاش هذا هو لو كونتوني اللي بغيت نوصل لكم اليوم ونتمنى انه يكون فادكم. بغيت نقول لكم بلي الواحد يعرف مزيان يدير لي شوا ديالو ويفكر مزيان، حيتاش راه دابا قبل ما تجي غيكون كيبان لك بلي احسن حاجه ولا الحلم ديالك هو انك غير تكون في فرنسا. بغيت نقول لك بلي ما خصكش تليميتي غير تما، حيت بزاف ديال الناس مشاو من وراء هذه القضيه هذه من بعد ما جاو وشافوا لي فورماسيون اللي هما فيهم ولا شافوا ليطابليسمون ولا المدينه، فهمتي دخلوا في واحد ديبرسيون خايبه بزاف. وراهم غيكونوا يقدروا كيشوفوا لا فيديو غادي يعرفوني كنهضر عليهم حيت هما عاودوا ليا وشفت شنو كيعانيو. دونك اختار مزيان، سول مزيان على ديك ليطابليسمون، سول على المدينه، سول على بزاف ديال الحوايج، حيتاش ماشي غادي تجي وتقول الله كون غير كون بقيت في بلاصتي في بلادي في مدينتي، ولا مثلا تقول انا غادي نرجع دابا.
تفهمنا. دونك بزاف ديال الحوايج الواحد يسول عليهم قبل ما يجي. دونك كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون فاتكم. بارطاجيو عافاكم، بارطاجيو لو ماكس، حيتاش لا موتيفاسيون بالنسبه لي انايا هي انه نحس بهادشي كيوصل لبزاف ديال الناس. وتابوناو الى مازال، والى ذلك الحين الى عندكم شي كيسيون خليوها ليا وانا غادي نجاوب عليها. السلام عليكم.